إخوان، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. فيديو اليوم حول الحدث البارز لمباراة قوية بين المنتخب الوطني المغربي ونظيره المنتخب السعودي، مواجهة حاسمة على صدارة المجموعة. كل منتخب داخل وعارف أن الفوز اليوم مهم بزاف. وفي هذا الفيديو غادي نعطيكم التوقيت الرسمي والملعب اللي غادي تجرى فيه أحداث المباراة، وكذلك القنوات الناقلة مع الترتيب قبل المباراة. كل شيء هاد التفاصيل يمكن تعرفوها على قناة نسيم حر لايف. خليكم معنا حتى الاخر. المغرب غادي يدخل المباراة اليوم وهو عارف باللي خاصو يفوز باش يتصدر المجموعة. المنتخب قدم أداء جيد في الجولة السابقة، وإن شاء الله اليوم غادي يكمل بنفس القوة. من جهة أخرى، السعودية ضمنت التأهل ب6 نقاط، ولكن كتحاول تحقق العلامة الكاملة وتكمل البطولة بلا هزيمة. هذا من جهة، ومن جهة أخرى التكتيك غادي يكون مهم، خصوصا وسط الميدان والضغط العالي على جميع اللاعبين، وخصوصا للفريق الوطني المغربي اللي كنتمناو ليه الفوز إن شاء الله. المباراة غادي تلعب على أرضية ملعب لوسيل اليوم مع الساعة 6 مساء بتوقيت المغرب و8 بتوقيت السعودية وقطر. كما أن القنوات التي ستنقل المباراة هي قنوات بين سبور وقناة الكأس ودبي سبور. من ناحية الترتيب، السعودية 6 نقاط وهي في الصف الأول، وكتبقى من بعد المغرب ب4 نقاط. الإخوان، نتمنى تكون الفرجة ممتعة لجميع الجماهير العربية. ما تنساوش تدعموني بالاشتراك واللايك وتخليو التعليقات ديالكم، وإلى فيديو جديد إن شاء الله.